عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 504 وعنوانها وتأبى قلوبهم. يعني الذي يختار الضلالة ويتطور في ضلاله إلى أن يكون مضلا يسعى في آيات الله معاجزا ويتسلط على الناس، يكره الناس في الدين. هذا الصنف من الناس هو موجود حتى الآن، وهم طبعا يعني الكهنوت الصوفي والشيعي والسني والمسيحي. بس طبعا الكهنوت المسيحي مش له سلطة، لكن الكهنوت عند المحمديين له سلطة، لأنهم هم الذين يركبهم المستبد. المستبد يركب الكهنوت، والكهنوت يركب الناس. هؤلاء المضلون تأبى قلوبهم الضلال، يعني الهداية، ولا يمكن أبدا أن يحفظوا عهدا مع المؤمنين. ويمكن ده تجربة حياتي، يعني استحالة أن هم كانوا يصلوا إلى حلول وسط معايا، واستحالة أن أنا أرضى بحلول وسط معهم، استحالة. لكن هم معهم القوة والنفوذ، وأنا معي يعني ما أؤمن به وأعتقد أنه الحق هو القرآن الكريم والعلم. يعني معي الحجة، هم معهم القوة. وأنا ممكن تماما من خلال القرآن الكريم أنني لو خضعت لهم يعني لن يرقبوا في إلا يعني عهدا ولا ذمة. ليه؟ هم كانوا وأنا في الأزهر من 85 ل 87 مفاوضات. طيب قول، اكتب بس سطرين انك انت اخطأت والمخطئ له اجر، ونسيب الموضوع ده. وكنت ارفض. سطرين، اكتب سطرين بس، ان انا يعني لكل مجتهد نصيب، وللمخطئ للمجتهد اذا اخطأ له اجر، واذا له اجر واصاب فله اجرين، وبقى خلاص احنا هنسد الموضوع ده كله الى اخره. لكن انا ممكن تماما من خلال القرآن الكريم أن هذا كله هراء، لأنهم لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. يقول سبحانه وتعالى عن الكفار: وهذا يسري في كل عصر وزمان، كيف وأن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا يعني عهدا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم. يعني كانوا بيقولوا يا أحمد احنا عارفين ان انت كذا وان انت كذا وان انت كذا. في الوقت ده كنت يمكن انا الوحيد في كلية اللغة العربية اللي بصلي، ما كانش في حد بيصلي حتى. فاحنا عارفين انت كذا وانت كذا بس يعني اكتب لنا كلمتين سطرين ان انت اخطأت وكل مشاهد ويعني. فاقول لك يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون، اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. سبحان الله، بالضبط بتنطبق على كهنوت الأزهر الذي عايشته. وبعد كده لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. يعني إذا عملوا عهد لابد أن يعني ينكثوا بهذا العهد، لا في إلا ولا في ذمة، وأولئك هم المعتدون. وده فعلا هم المعتدون، والكافر هو المعتدي، سواء كان يعني من الكهنوت أو كان من المستبد إلى آخره. وكمان يعني حوالين النبي محمد عليه السلام المنافقون، وربنا سبحانه وتعالى قال عنهم في سورة محمد: ومنهم من استمعوا إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا الذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. كان بيقول إيه؟ وربنا بيقول: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. وفي نفس سورة محمد الآية 25-29: إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف تفتوا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
نفس القضية حتى الآن. دول يصدون عن سبيل الله كما كان السابقون يصدون عن سبيل الله. دول يعني يتبعون ما يعني يكرهون رضا الله، والسابقين أولئك السابقون كانوا يكرهون رضا الله. دول يكرهون ما أنزل الله، والسابقون كانوا يكرهون ما أنزل الله. نفس الحكاية، هم ليس لهم عداء شخصي ضدي، هم عداؤهم للكتاب، للقرآن الكريم. من أجل هذا تأبى قلوبهم. وسنلتقي يوم القيامة والله سبحانه وتعالى يحكم أننا فيما نحن فيه مختلفون. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك. وعليكم السلام.